نحكي لكم على واحد صاحبي سمو بن عوده، بصح شو اللي يجي بهلول. انا خطره كنت فايت، قلت له تجي معايا بيتزيريا، هو براه ما امنش، قلت له بيتزيريا تحسب، قلت له جيب passeport ولا تحسب بيتزيريا ولا passeport. المهم الاولى كاع ما رحنا، الحاجة الاولى كاع مريحين، دار لي هكا سفيان محام بوك، عيط لل serveur، خويا راني جيعان، كل شيء يلعب بريد من الداخل. ما تبوجيش ما تبوجيش من الناس. قلت له اسكت مالك، حشمتني والله لا حشمتني، دوك يجي مالك. شوف منا شوف منا، وقعد كيما راك ولا. صح. هيا ال serveur جا، سألنا السلام عليكم منا، حنا كنا نقول فناني بهلولة، قال له هذا بهلول بهلولة، قال لها خويا بيسقسيك شكون اللي غالية بيتزا ولا بريكس؟ قلت له مالك هذاك بري وين جديدة هذه بريكس، اسكت مالك. ايوا ال serveur راح جا، قالنا شنو نجيب لكم منه؟ انا قلت له خويا جيب لي spécial. شوف بهلوله، بهلوله قال له جيب لي بيتزا، جابها. انا ماما قلنا علاش عندي لك على بهلوله؟ قال لها قسمها لي غير على 8، قال لها راني ضايع بالجوع، 4 ما بقاتش كملها. ايوا قالنا ليمونات حاجة ما تشربوش، انا قلت له خويا pas encore، اما مازال شوية. بهلوله شي قال له هاي انا تاني جيب لي pas encore باش يولي تكون باردة شوية. قال له هكا، قال له خويا وما تنساش داك الثيو داك الحبوبه داك الرناكه اللي مص وحده. انا قلت له يسموه باي، قول باي تو. قال له خويا جيب لي jus d'orange تاع تشينا وباي. شي هاد normal ماما جاب لنا ما نشربو نشربو ناكل. انا شفت فيه شو سمعت انا عارفها تسخر القرعة، ما خلاهاش كاع تتنهاد، يا جيتها خويها. يا راني مريح ناكل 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 ناكل، شتا غاز كاع. قال لي سفين راك تشوف في تشيطه؟ قلت له هذيك مراية هذاك انت. هيا هاي هذاك انا تامر، انا غادي نجبد غير دروك غير شعري منا يداروا بيا عرام تاع شيرات يا. وانا في الساحة بس كانوا يجروا مورايا شيرات، بصح حبس خيانة تاع تروزات. يا خوتي جات في الخلاص، ملي جات في الخلاص رحت عند caissier، قلت له خويا شحال جات؟ جبت يا غير فيا انا جبت calculatrice، الاخرين كاع حسب لهم براسه. سما انا تشدد، انا كنت ناكل normal. جبت لي calculatrice، قال لي جيتك 1,050,000. ها؟ على 1,050,000 خويا انا ما كنتش قوم لي بيتزيرا، قلت لي شوف شحال كليت. هيا وبهلوله منا فرحان دار لي هكا بيتزولي هالكلام عندك الصح. قال لي هيا ثم نجبدها. صفقوا على سفيان، صفقوا على سفيان. شحال عندك من عام؟ شحال عندك من عام؟ بين خلص caissier ونهار. خلص caissier. هيا خلص لي انا caissier. خلص لي caissier. انا جيت عنده قلت له شحال جات؟ ما تقوليش، غير قولي ديالك شحال جات. ايوا بهلوله منا فرحان. لا قولي شحال جات. جات 1,050,000. لا بهلوله شحال؟ المهم انا ملي قال لي 1,050,000 جبت 50,000، قلت لها 50,000 تبقى 8,000,000. جماعة شحال عندك من عام؟ ها؟ 16. نيشان. شكون قال لك؟ ها؟ شكون قال لك؟ parce que بهلوله خبرني بالرواية. جماعة علامة تاعها واعرة بزاف. علامة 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 علامة. صبا صبا شناطر خضرا.